ده واحد من أجمل وأنظر وأفضل وأتقن التماثيل في الحضارة المصرية كلها. تمثال القاء للملك حور، الملك رقم 14 من الأسرة 13، يعني من 3700 سنة فاتت. القاء في المعتقد المصري القديم تعني القرين بمصطلحاتنا الحالية، وهو عبارة عن كيان مستقل عن الشخص بيصاحبه طول حياته وبيمده بالحماية والصحة والحظ، ويحميه من الشر والسوء طول حياته لحد ما يموت. عشان كده المصري زي ما بيعمل لنفسه تماثيل بيعمل لقرينه برضه، وبيحتفظ بيه في قبره عشان يبعث معاه للعالم الآخر بعد الموت. التمثال ده لازم يكون مثالي للشخص من شباب ورشاقة وحيوية. التمثال مصنوع من خشب الأبنوس، والناموس اللي واقف فيه مصنوع من خشب الصنوبر، والتمثال متكون من 15 قطعة متركبة في بعض بطريقة رائعة بتعبر عن مهارة صانعه الكبيرة جدا. حدقة العين مصنوعة من الكريستال البلوري، وبياض العين من كوارتز الأبيض عشان تدي شكل حقيقي وواقعي للتمثال. طول التمثال 173 سنتي، وهو طول الملك الحقيقي في حياته. أجزاء التمثال المختلفة متركبة في بعض بطريقة رائعة عن طريق مسامير خشبية عشان تدي الشكل ده في النهاية. التمثال في الأصل كان لابس شيء على وسطه، وكان أجزاء من جسمه متغطية بالذهب، لكن كل ده اختفى مع عوامل الزمن. ما تنسوش إنه من 3700 سنة. التمثال دلوقتي بيزين المتحف المصري بالقاهرة. ما تنساش لما تزور المتحف تروح تمسي على التمثال الجميل ده، ولو مش عارف تزوره تابعنا واحنا نوريك كل بدائع الحضارة المصرية وانت قاعد مكانك.